نخاف عليك. وكتخافي اكثر من القياس. لا، من حقي نخاف، عارفه راك متفقين معايا. بعدا ملي كيتزوج الواحد كيوليو يخرجوا بجوج، يدخلوا بجوج. لا، راه ياك خصو ولا لا؟ يخرج شي شويه، خصو يخرج شي شويه. انت خارج دابا. راني خارج دابا، صراحة عاجبني الحال، جابتني لهاد البلاصة هادي. شنو هي هادي؟ غابه بوسكوره؟ اه. هاد البلاصة هادي زوينه، فيها الطبيعه، فيها ما عرفتش. فيها الهواء. اول مرة جيت لها، ما عرفتش واش كتعرفوها نتوما ولا لا. شو هاد المهم زوينة. الرايب ديالها زوين، اه. الرايب ديال الناقه. ولكن خصني نبقى نخرج ليالي، ماشي سمحي من لي. غادي تخرج؟ واش تخرج بوحدك؟ نخرج بوحدي ندور، مالكي؟ كاع هادشي نتيا. وانا عارفك ما عزيزش عليك تخرج بوحدك. وما عزيزش عليا، ولكن نبغي مرة مرة نخرج نشم الهوا، راه فهمت؟ بحال دابا انا خرجت، ولا تبقاي تفكري انت مرة مرة تخليني نجيك ولا لا؟ وعرفتي شنو؟ مرة مرة غادا نعطيك واحد الورقة وسير جيب التقديه وجي. ها انت خرجتي. واش انا التقديه؟ لا، سمحي لي لا، واش التقديه حتى هي خرجه؟ خرجه هي تخرج نمشي نجلس بحال هكا مثلا في قهوه، ناخذ شي عصير، شو الدجاج، شو الدجاج، نهضر معاهم والدجاجه جايه، شو شو شو. اجي اجي اجي. نجلس نشوف الدجاج. اجي الدجاجة اجي. سمعتي؟ عاد تسمى خصك شي شوية تكوني انت ماشي تخافيش عليا بزاف، فهمتي يعني؟ وانا الا ما خفتش عليك انت على من نخاف؟ نخاف على راسي انا؟ راه خاصني نخاف عليك. وكتخافي اكثر من القياس. لا، من حقي نخاف، عارفه علاش خاف.